سلام كوران تخاتاتلتن كو عبد الحمد صاحبنا برو فلتا لما انت صارح لما تصفق زواني قرص زفون قطع صراحيه بدنشنا بتشيز كيره معناتيو انه مسرح دلن ياو تقاقله دنش لنا بزي صفق كوين زبسل ايو كلتا دنش كيره لهم نوزات وزلن نغا كل 40 لهم جماعه دنش كدير تسعب مدرسه كير بهم ساعه كيره معناتيو او سيلي صفق غيره صبكون حاسين أخت دنيش زي مثل هذا دمو تشيز كاتولي هذا كبير لنا ياهم وحد زرس الصراحة بزح صارت معكم دمو الصخب اللي هو حرين اجتماع قورالي رح يحرج قورالي مالتي كاميرا موكلي حدا مانكا قورالي زي مثل نخل عال مالتي حدا مانكا كاميرا اللي اشتري ما جو قورالي كنت ذاك الجو سوف غيره وحريت ميسهم نسي أحرر له حزلهم هذا كاب حرج قولي هذا كاب فرن البيت قولي صبوا غير حاسي ايدي تحاسي بايدي خاسي صبوا كانوا كأني وحد اشتي اويل غير لهم أوكادو أويل ودم أويل تقول تدخلهم دحر حدا ساعة تميز خملاسية مس بوعة مالتي مسايسن كوران خيات تميز مثلا دحر حدا ساعة كمزي مسيل منهم فاقل منهم طلع منهم هذي هقاقورية مالتي حرج اللي نخيط طابقاني مالتي هنا كم زعني بلاستيك اللي رو انت تصرح له خيط طابقي مالتي كم تناقر كي اكسرهم نخيط حذركم حرج كبر ليهم حالي مقاقر خامسية مخصر هاي حد ناقر في أكسرها نشتى مسمع وحزي زورولي توجه لكم كي هاي تحذركم حرج قوار ليهم بغاز غير السور حزنهم ما يبلنا غاز لهم بغير السور حزنهم بكون هو تسيو إذا تبيحوا رأيوا لسلسي بتاع مثل أي حافظ لازم نتعرف إذا أي حافظ حالكم كي تشكروا سألكم كم زناقوركم
نشتي حرج ناس نسكم كم دهون تقوروا أي حفزني مهنيات تشيزنا دنش لزلوا بتعمل يحفزني لسلس نهالوي حرج إني إدكم منا قوركم كم تقوروا تقولوا بلسلس نهالو مالتي هاي كم تفوق برن زيرو أي لسلسني بدعمي لسلس أي حفزني ስለዚህ ስልኩም ሁን በሕርጭ ናቆርኩ ተሰራው ሁን ናቆርኩ ቢልኩ ማለት ፈይህ ዘፈን ይድኩም ፈይህስ በጣም ልስልስ ይጽበው ይሶጽ كم زجاجة صفر جالة صريحة يعني وحدنا مجرش أزياد من هاتني لس بالأي بتعمل صبغ أنت فلان نقدر هولين أو سبنا تعرفون أرسي أرتلف ندرا ترلهم صبغ لس سنت فلي عينت من زدنيش النامس كيس صراحة مالتي صريحة مكروت فتويوهم صريحة ودي أن يخو زي مسد صبغ كوين وازنيها لسلسيو نقوليه أو نقول نقوله لسلسي بتاعي زي مستفر على نجار نحن ولا نهائنا صريحهم مكروههم لما عنتو زي مسل شير سبسكرايب لايك وتفاتيحهم كنت برات نزل لهم كورات خواتي لما يعني اللي يبقى لي فيديوكس كاميرا سلام تنهم. Ciao.